لكم حبيباتي، اليوم راني في الدار نقي في الزبيب اللي جبناه من الجنان تاع الداليه. كيما راكم تشوفوا نحي الحبات اليابسات كيما هذه مثلا، هذه يابسة وصغيره ما نديروهاش، واللي غير صحيحه واللي غير صافية كيما هذه مثلا مازالها طرية بزاف، مازالها تميل للعنب ما نديروهاش. الزبيب هذا ما شاء الله ماشي غير حلو ولذيذ فقط، وانما بصح فيه فوائد كبيرة بزاف، يعطي طاقة، مليح للصغار اللي يقرا، يقوي الذاكرة، فيه الحديد اللي يساعد الدم وحتى يساعد الهضم، يعاون فيه. بصح الأجمل وأجمل فيه هذا اللي راني نخدم فيه أنا هو طبيعي 100% بدون مواد حافظة، ماشي كيما اللي نشروه جاهز. درك هذا أنا نقية هكذايا، نقية نحيلو كامل هذا العنقود اليابس هذا نحيه، نخليه غير الحب هكذا صافي لذيذ طازج هكذا. نديه نغسلو، نحيلو كاع الشوائب تاعو والاتربه، نقية مليح نغسلو. بعد ما نغسلو نحيلو كامل الاتربه تاعو، نفورو باش نستحفظ به ويبقى لي لمدة طويلة جدا، ونفورو وبعدها ننشرو ونخلي.